عصير ايش يا ماما؟ بصل بصل معمول بايه؟ عصير بصل ايه؟ وميه وطماطم حبة سكر وكرنب بالبنات. والدسات. انما اللي نخشينا اني ارقص كنا بنرقص من البطل قد كده نكسر وناكل. احب اتصور معاك عشان اخد البركه كلها. ونحط حته البصله في الوش وناكل. بحب اتصور معاك عشان اخد البركه كلها. عشان اخد البركه منك. ربنا يبارك لك صحتك. عشان اخد البركه. بحب اتصور معاك على طول. اللي يقولوا بتصوروا امها من غير ما تدري. تذكر ان اللي ما قلك كله من بفر ربنا يا ماما. ربنا يكبر بخاطر. ربنا يستر معاك. كله ربنا يعذرش. مفيش حاجة مستحيلة. عينيا ليك يا ماما. عينيا ليك. بمية بلبن. حليب. حليب. وحسنة بمية. عسل. أحلى من الحليب كمان. عسل عسل. ربنا يكبر بخاطرك يا رب. استرها معاك ويكبر بخاطرك دايما. الله الله. بجيب لك عصير جرجير. بجيب لك عصير جرجير كمان شوية. دلوقتي هروح اعصره بقى. ما انا عملت حاجة حن. ليه ما انا اعمله من ده الاول. افضل لك مش عاملة كده. بيتش اكتر عشان يخلص على طول. اه في الوقت اول نهار. الله يقول لك خير يا صابر بعيني. ربنا يطول عمرك ويبارك فيك. حرمش مني يا رب. كانك ترتلي القرآن. استوى الأعمى البصير وصرت فاطر. ربنا يجعلك من أهل القرآن إن شاء الله. يا رب يا رب بارك فيك. اللهم إنا هم يسرقوا في المرة وهم يطرقون كنا شرفنا فيها. ربنا خلي بيقولوا بقى ربنا خرجنا منك نعمة صالح اعملوا صالح بعدين خليهم خلاص غير الذي كنا نعمل. أو لم نعمركم ما تذكرون فيه تذكر وجاءكم النذير يعني بعثنا لكم نذير وكم نبي وكم فذوقوا بقى العذاب فذوقوا فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عليم عالم غيب. إن الله عليم عالم غيب. لا عالم عالم الغيب والسماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. من الله بخاطركم.